في مكان ما بدهاليز السياسة اكو أموال لازم تدفع لكنها تسرق. بالسليمانية أصوات الغضب تعلو، معلمين وموظفين كلهم لقمة العيش طلعوا يطالبون بحقوقهم، لكن الرد كان بالقمع، بالغاز المسيل وبالأبواب المغلقة. طلعوا الأربيل ولقوا جدران ما يقدرون يخترقوها، وعيون تراقب كل تحركاتهم. فمنو اللي خاف يوصل صوتهم وليش؟ رئيس الجمهورية رفع دعوى قضائية، لكن هسه تسمع صرخات جياع في أروقة المحاكم. والحكومة حاليا جاي تتحدث عن حلول، لكن شنو الحلول اللي تبنى على كسر إرادة البسطاء؟ وشنو الوعود اللي نتوقعها بعد كل هذا القمع؟ أموال تسرق وقرارات تخفى وأصوات تكمم، والسؤال اللي ما حد يتجرأ يجاوب عليه: من المسؤول الحقيقي؟